لا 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 اسمع، ماني مفطره. والله لا اقول لابوكي. لك طول بالك، شو تقول له اول ما تقول لابوي؟ تعال لأقول لك على شغله، خذ هدول بس لا تقول لحدا. okay ما بقول لحدا. ايه بشكرك يا الله اني سكته، خليني كمل شرب مي بدون ما حدا يشوفني. الله لك واد، انت بتعرف انه ميمو مفطره؟ والله والله انه مفطره، بدها يفضحها فضح. لك بشكرك يا الله انه سكته لفادي، هيك ما حدا رح يعرف بسري. يا مفطرة يا مفطرة. وانت من وين عرفت اني مفطرة؟ من فادي. يا الله دخيلك، لك هاد فادي فضحني، هلا وين بدي ودي وشي بالعالم؟ واخيرا رح اطلع على البيت وارتاح. اهلين بالمفطرة، لك والله نورتي يا مفطرة. وانت شو عرفك اني انا مفطرة كمان؟ شو عرفني؟ ما الحارة كلها بتعرف انه انت مفطرة، فادي ما ضل حدا ما خبره مني وجر. يا ويلي ما بقى اوثق فيه لهالصبي، الله يعيني بس. احلى فطرة بالعالم.